تعال تعال يا ولد. قول حبيبي. لك عيني، اكو بيت راح يحترق، دزوني عليه، زقاق 35 بيت ابو حمود. زقاق 35؟ لك ايه هو هذا. لك هاي منطقتي، اندلها شبر شبر. ايه، مبين عليك ما شاء الله. حبيبي، هسه تندل بيت ابو حمود لو لا؟ لك تقصد بيت ابو حمود؟ ذولا عشرة عمر يابا. يعني تعرفه؟ شلون ما اعرفه يابا، اخو ابو حسنه، بس هو اسمه من ابو حسنه، تدري؟ حبيبي، هسه عوفنا من بيت ابو حسنه، دا اقول لك وديني على بيت ابو حمود. اقول لك هاي المحروسة يا موديل. لك بابا، شنو يا موديل؟ ايش قاعد تحكي انت؟ اقصد الاطفال يا موديل. هسه انت شعليك بالصخام؟ وديني على البيت، راح ينهجم. ها، مو قلت حلوه، خلينا ناخذ بيها فره. لك حبيبي، فرتيش ما يصير، هاي السيارة مال الدولة، شلون اخذك بيها؟ ما حد يدري يابا، ناخذ بيها فره ونرجع. لك عيني، وديني على البيت الله يخليك. اقول لك صدق، شغل محمد السالم مال بس مياو. لك شو السخن بالبس بس مياو؟ على المود نعليه ونفوت من يم بيت صاحب. لك عيني، فدوى قلبك، وديني على البيت، وانا من ارجع افرفرك تفرفر. اقول لك صدق، التعليم جاي. لك عيني، على بيت ابو حمود. بس قول لي، انت منين دخلت اول مرة؟ من الاسخام، من الشارع. اول ما دخلت مو لقيت اسواق بالركن؟ ايه، ليش؟ شلون يبيع اشياء عروض خاصة ومحدوده؟ لك شعليه بالعروض؟ البيت راح يصير مثل ما شاي، بس وديني على البيت بروح امك. ليش تكذب؟ امه ما ميته. لك الرحمة للميت وللحي، شلون لغوه هاي؟ بس دخل افهمك، اقول لك صدق، شو ما مشغل هاي الويو ويو؟ لك بابا، من اطلع على الشارع العام اشغلها. واذا تطلع الشارع عبالهم كي ويدورون نفرات، لازم من الطب للفرع تشغلها يابا. لك ياك، هي سيارة مال اطفال، بس وديني على البيت الله يخليك. تريد بيت ابو حمود؟ لك تدلل حبيبي. لك ايه، بيت ابو حمود. هاي ايش بيك يا معود؟ غير جيراننا وانا اعرفهم عرج باطقهم. لك بابا، البيت راح يحترق، خابروا علي. ايش بي بيتهم مثلا؟ هي قنينه ودا تنفس، ليش هالقد خايف؟ اوقف اوقف اوقف، يدقون علي. اقول لك بالله هاي خوش تطفي. الو، ايه عيني، ايه، بس تي انا مسافة الطريق وجاي. ليش تكذب على الناس؟ انت مو واقف يمي؟ بس منو هذا؟ منو؟ شلون؟ ولك هاي ايش بيك خلاص، احكي احكي. لك اقول لك، هذول يقولون البيت صار فحم. ولك هاي منو صار فحم؟ شنو هالدخان والعياط؟ مو هذا بيت ابو حمود اللي احترق؟ ولك ليش هيجي؟ ليش هالتاخير هذا؟ ما تخاف من الله؟ صار لك ساعة واقف يمي وتلغي وعايف واجبك. اشتعلت صفحتك، لك البيت هنا وصار لك ساعة تمد براسي. لك انا ابو حمود، الحقني. ان شاء الله عجبكم الفيديو، ولا تنسون تسوون like واشتراك.